لا لا اسمع، خليه يحكي دروب انكر مرة ثانية. راغب انكر. نشرت مصممة المجوهرات جيهان علامة زوجة الفنان راغب علامة عبر خاصية ستوري على انستجرام مقطع فيديو وثقت من خلاله الرحلة الاستكشافية التي تقوم بها وزوجها على متن يخت فاخر وسط البحر. وظهرت جيهان علامة برفقة الفنان راغب علامة في فيديو على أنغام إحدى أغنياته بينما كان هو يتواصل مع أحد الأشخاص عبر الجهاز، لتشير جيهان إلى أنه يقود اليخت. الفيديو لاقى تفاعل كبير بين المتابعين الذين تداولوه بكثافة متمنيين لراغب علامة وزوجته أوقات ممتعة.